خوتي المغاربه، السلام عليكم، ازول فلاون وتحية طيبه. مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج شنو واقع. الا عقلتوا اخوتي المغاربه، في هذا الفيديو قلت لكم بانه احسن حاجة يقدروا يديروها هاد الناس ديال حكومة اخنوش هي انهم يعتذروا للشعب المغربي ويقولوا: الشعب المغربي، سمحوا لينا، راه ما قدرناش نديروا هذوك الوعود اللي وعدناكم، ويستقلوا من هاد المناصب ديالكم وتسقط هاد الحكومه. هذه احسن حاجة يقدروا يديروها ومريضنا ما عنده باس، حيت اخوتي المغاربه، الا ما داروش هكا راه غادي توقع كارثه. اي اخوتي المغاربه، راه كارثة غادي توقع الا قدر الله، حيت كما كتشوفوا دابا اخوتي المغاربه، كاينين بزاف ديال الصفحات وكاين بزاف ديال الكونتات في انستغرام كيدعيو الشعب المغربي الى المظاهرات والى الاحتجاجات والى الخروج الى الشارع والى التصعيد الشعبي. علاش؟ باش يسقطوا هذه الحكومة ديال اخنوش، هاد الحكومة ديال اخنوش اللي كذبات على المغاربه، هاد الحكومة ديال اخنوش اللي كانت كتقول لنا في 2021 بانها غادي توفر المناصب الشغل للشباب وبانها غادي توفر الحياة الكريمة للشعب المغربي، ولكن حنا ما شفنا والو، حيت هاد الحكومة ديال اخنوش اللي سببات في الفقر وفي غلاء المعيشة وفي البطالة وفي قلة الصحة وفي قلة التعليم وفي الفساد. حيت اخوتي المغاربه، في هذه الولاية ديال حكومة اخنوش شفنا واحد التدهور في المعيشة ديال الشعب المغربي، كلشي ولا غالي، المعيشة ولات غاليه، يعني الفقر تزاد بزاف في هذه الولاية ديال اخنوش. تخيلوا معايا اخوتي المغاربه، في المغرب ولات جوج طبقات فقط، جوج طبقات، البرجوازيه والفقر. هذيك الطبقة المتوسطة ما بقاتش، هذيك الطبقة المتوسطة حتى هي نزلات ولات طبقه فقيرة. وفي هذه الولاية ديال اخنوش الفقراء كيتزيدوا يتغناو والاغنياء كيزيدوا يتكتحوا، كيزيدوا يتفقروا، يعني هذا واحد تفاوت اجتماعي كبير. شفنا خوتي المغاربة ان اخنوش قال لنا في 2021 انه غادي يوفر واحد العدد كبير من مناصب الشغل، ولكن اخوتي المغاربة شفنا العكس، البطالة حتى هي تزادت وولات بزاف. تخيلوا معايا اخوتي المغاربة انه كاين واحد التقرير كيقول انه 4 المليون شاب مغربي، شاب مغربي، سطر ليا مزيان على شاب مغربي، ما خدامينش، ما كيقراوش، ما كيديروا والو. هذه راه كارثة اخوتي المغاربه، كارثة. قلة الصحة، راكم شفتوا كاملين شنو وقع مؤخرا في السبيطارات، يعني راه المنظومة الصحية في المغرب فاشلة. قلة التعليم، راكم عارفين كاملين انه عندنا واحد المنظومة تعليمية فاشلة، ماشي انا اللي كنقول هادشي، الارقام، حنا في الرتبة 96 ولا ما عرفتش عالميا. الفساد، شفتوا شحال من مسؤول وشحال من سياسي تعتقل وتحكم في هذه الولاية ديالكم، ها وما خفي اعظم. بلا ما نتكلموا على بزاف ديال المشاكل كالناس ديال الحوز، يعني كاينين بزاف ديال المشاكل اخرى وقعات في هذه الولاية ديالكم. والسي اخنوش باش يدافع على راسو قال لك لا راه وفرنا لكم التغطية الصحية. واش السي اخنوش في نظرك انت التغطية الصحية هي انه المواطن المغربي يمشي للسبيطار باش يدوز السكانير ويعطيوه ال rendez-vous ديال عامين؟ هذه هي التغطية الصحية في نظرك؟ ولا انك تقول لنا لا راه درنا لكم الدعم الاجتماعي؟ واش هاد جوج دريال اللي كتعطيونا هي الدعم الاجتماعي؟ نتوما تنهبوا في الملايير وحنا تعطيونا جوج دريال، هذا هو الدعم الاجتماعي السي اخنوش؟ ها يعني اخوتي المغاربه، انا كمواطن مغربي كنقول لهاد الحكومة ديال اخنوش انهم احسن حاجة يقدروا يديروها دابا هي انهم يعتذروا للشعب المغربي ويستقلوا من هاد المناصب ديالهم قبل ما توقع كارثة. وحتى السلطات ديالنا كنقول لهم نهار يخرجوا المواطنين يطالبوا بحقوقهم ما تقمعوهمش، حيت راه المواطن من حقه انه يحتج، من حقه انه ينتفض. الا استعملتوا القمع والعنف راه غادي توقع شي كارثة اخرى وغادي يوليو شي مطالب اخرى. هذا ما كان اخوتي المغاربه، السلام عليكم.